Hello, my friends. We studied for today alert, instanted alert. When they say value not equal A2 and B9, the alarm activate. نلتقي من جديد أصدقائي لنأخذ درس مميز وهو التنبيه اللحظي. لدينا جدول بسيط عندما يتساوى المبلغ أو القيمة الموجودة القيمة المراقبة الموجودة في A2 مع مجموع الجدول لا يظهر لدينا تنبيه مثل الجدول المشابه. أما عند اختلاف ناتج الجمع يظهر هذا التنبيه اللحظي، وهذا التنبيه موجود عند أي تغيير في الورقة يقوم التحسس بالشرط إذا الهدف كان ضمن المجال B5 ل B8، أي تغيير يحدث في هذا المجال ينفذ الدالة المعينة، ينفذ البرمجة. وهذه البرمجة لديها ثلاث متغيرات، ثلاث احتمالات. الاحتمال الأول تذهب إلى الB1 وتعطيه اللون 20 وتكتب نص إيرور وتعطيه البولد فولس، تلغي البولد، وتعد ثانية وهي أيضا طبعا ضمن حلقة، تعد ثانية ثم تعود وتغير لون الB1 إلى 0، أي تلغي اللون الخلفية وتلغي النص المكتوب، وتعد ثانية أخرى وتعود وتعطي للخلفية اللون نفسه وتعود تكتب النص إيرور وتعطيه بولد وتعد ثانية أخرى. فإذا لدينا 3 ثواني لثلاث حالات متغيرة، وثم do events تعود الحلقة لتعمل من جديد. وإذا تم التغيير وتم حدث أن B9 تساوي أكبر أو تساوي A2، فإذا يكون B1 فراغ ويكون اللون أبيض. فإذا المؤشر أو التنبيه يعمل دائما إلى أن يحدث تغيير. وفي البداية يوجد do while التي تقوم بالتحسس إذا B9 كانت أصغر من A2، تقوم بتغيير ما تم ذكره سابقا. وإذا اختلف وحدث أن B9 أصبحت أكبر أو تساوي A2، يعود التلوين إلى ما عهده الأبيض ويلتغى النص. لنذهب ونرى الملف التنفيذي. الملف التنفيذي موجود ضمن ورقة شيت 2، تقوم بالتحسس إذا تم أي تغيير، والبرمجة موجودة هنا. سوف نلاحظ كيف تكون النتيجة. إذا تم تغيير الخلية إلى 1، نلاحظ هنا ما سوف ينفذ.
تم استدعاء لأن التغيير كان ضمن المجال. وهنا الشرط يقول أن البي 9 أصغر من الأي 2. ظهرت العبارة واختفى اللون. طبعا مع كل عملية تغيير يتحسس إذا التغيير كان نلاحظ أخذت البولد. وتبدأ هذه العملية. يمكن أن نلغي التحسس هنا، ويمكن أن نلغي هنا أيضا لكي نرى التغير بشكل لحظي. نلاحظ هنا اختفى النص، عاد النص أصبح بولد، اختفى النص أصبح النص بولد. أما عندما نعود ونحدد الخلية ونضيف الرقم 20 ونعطي انتر، نلاحظ أنها تحقق الشرط الثاني واختفى النص واختفت الخلفية وانتهت البرمجة. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة ومفيدة بأمان الله.